نحن أولادنا حقهم يعيشوا. وردة واختفت من البيت. 4 سنين مضوا ونحن بالطرقات. بدهم يتحاسبوا كل اللي قتلوا لنا أولادنا. بدنا بس مطلبنا عدالة. هيدي العدالة لبيروت وللبنان. كرمال هيك بطلب من 4 آب عن جد العالم تنزل كرمالها مش كرمالنا. بدي أدعي كل العالم تكون حدنا مش بالحكي، بيكونوا معنا نفرجي هالسلطة إنه نحن بعدنا موجودين. 4 آب اليوم حداد وطني مش عطلة.